السلام عليكم مشاهدي ومتابعي قناة الشرق الأوفياء، نتمنى تكونوا في أفضل الأحوال. واليوم حنا كنتواجدوا قرب من ماكدو ديال مالاباطا، وهذا هو الشارع اللي كيدي حتى المحطة القطار مرورا بالمول. غادي نشوفوا شقة للبيع، او عفوا ثلاث شقق للبيع. فانا غادي نصور لكم هاد الشقة واللي جات في الطابق 11، بقى شقه في الطابق 15 وشقه في الطابق الثالث. بقاو معايا، غادي نعطيكم جميع التفاصيل. وللاشاره، فهاد الشقة راه تباعت قبل ما نحطها في القناه، فبحكم كاينه بعض الزبناء كيتواصلوا معايا في ال privé في الواتساب وكيوصيوني قبل ما نحط اي حاجة في اليوتيوب نصيفطها لهم. فالله يكمل عليها بالخير ومبروك عليها، وان شاء الله حتى انت عزيزي المشاهد تكتب لك شي شقه على يدي ان شاء الله. وشكرا للثقة ديالكم فيا. صحيح.